عليكم كي دايرين صافا بخير كلشي مزيان. الوغ اليوم رجعنا ان شاء الله بون نوفيل روسيت واحده اخرى. دونك غنخدموا اليوم غنديروا لا بايلا. دونك في البايلا كنحتاجوا هاد المقادير اللي كنشوفوا قدامنا كاملين. دونك انا غنبدا من لو ديبار. غادي نحتاجوا هنايا 1 كيلو ديال الرز ديال البايلا، كيكون متوفر في المحلات التجاريه الكبرى. عندنا واحد شويه ديال الزعتر، هنا غنحتاجو من بعد. عندنا واحد تقريبا 1 كيلو ديال الكرامار. عندنا واحد 300 غرام ديال الكروفيت. عندنا تقريبا هنا واحد 10 ديال البياسات ديال هذا ديال الجنيوحات ديال الدجاج مع واحد شويه ديال الدجاج كان عندي في الدار. عندنا تقريبا هنا واحد الساشيه ديال الليمون تقريبا عاطيه واحد الكيلو بحال هكاك اللي عاطيه. هنا غادي نحتاجو شويه ديال الكزبره ومعدنوس، شويه ديال التحميره، شويه ديال الثومه غبره، شويه ديال هذا الاقامه ديال البايلانيت كتكون كتوفر في المحلات الكبرى مليحه، بزار، سكينجبير، شويه الخرقوم وادريسات ديال الثومه. هنا جلبانه كما قلت لكم. دونك بوغ لانستون باقا ما كايناش. دونك انا خديت غير ديال لابواط عاديه هي باش نخدم ديال الحك. شويه ديال الزيت مع زيت العود مخلطه هنايا، مطيشه ديال الحك، واحد 2 معالق كبار، فلفل مقطع مربعات، واحد 3 فلفلات حمرا وصفر وخضراء. دونك تقريبا درت 2 حمرين 2 صفاين وحده خضرا اللي درت، شويه ديال زعفران شعره معقد. عندنا واحد 3 مطيشات محكوكين، وعندنا هنايا واحد 2 بصلات كبار مقطعين زوينين. على بركه الله ندوزو للتقديم ديالها ونبداو لا بريباراسيون ديالها ان شاء الله. الوغ كيما شفتوا على بركه الله بدينا درنا هنا واحد المرق ديال الماء اللي غادي يكون فيه غير الخضر بحال هكا باش يعطينا النسمه، هو باش غادي نسقيو البايله ديالنا ان شاء الله يرحمنا الله. وهنا درنا مقيله كبيره، ها هي ديال تقريبا هذه البايله نيت كطيبوا فيها البايله ياك على هذا الشكل هذا. ها هي كتسخن. دونك اون فوا غادي تسخن غنديماري فيها البصله، غادي نبدا نقلي فيها، غنزيد عليها الاقامه الثومه، غنزيد عليها سميتو الكرامه مع سميتو مع الدجاج اللي عندنا كامل، غادي نقليه يتقلى مزيان عاد باش غنلوح معاه الرز ويتقلى مزيان. اون فوا يتقلى داكشي كامل مزيان مع بعضياتو، غير باش غادي نبدا نسقي بهذا الماء اللي كاين هنايا اللي هو هذا. غنبداو بالبصلايه الاولى. شحاوه شويه بحال هكا. شحال مزيان. نزيدو شويه ديال الثومه غبره اللي قلنا قبيله. شويه ديال الثومه هنايا، وبخير نزيد الثومه غبره حتى هي. فوالا غادي تدفع 2 صوت ديال الثومه اللي درت، صوطه مزيان دابا ما طيح واحد شويه. ابخي غادي نزيد عليها الكرامار، غادي نزيد عليها هادو الجناوح اللي قلنا ديال البيبي، غنزيدهم حتى همايا ديال الدجاج بلوطو. دونك غادي داكشي غيطلق واحد البنه ديالو زوينه، هو اللي غادي يطلع لوغو ديال البايضه باش تطلع زوينه. بيان سور مع شويه ديال البزار، شويه ديال المليحه، الاقامه كامله غادي نديرو واحد شويه ديال البزار مليحه بحال هكا، واحد شويه ديال البزار. وهنا ها هو البويون كما قلت لكم كيطيب ديال الماء اللي قلت لكم، فيه بصيله، فيه كاروط، خيزو، فيه واحد شويه ديال باقات سيدنا موسى، فيه الثومه، وفيه شويه ديال هذا ديال اليازيه والزعتر، هادشي اللي فيه. بحال غتصوب ضمة البنة. بحال غتصوب ضمة البنه، كتصوب الماء كتجي زوينه بحال هكا. ان فون زوين، ان فون بلون ولا ان فون عادي ديال ليغون. دونك البصيله هي كتقلى كما شفتوا.
فوالا هو الكرامه خديناه. دونك تقريبا كيلو الا ربع لكم ديال الكرامه. وغادي نلوحو دابا هنايا مع البصيله بحال هكا على هاد الشكل. فوالا من بعد نديرو الزيت حله ونزيد معاه هاد الجنيحات ديال الدجاج انا غنزيدو معاه. هادشي بحال هكا باش غادي تلقى ديك البنه ديالو زوينه. دونك نتوما تقدروا ديروا الكونتيتي اللي بغيتو، الكميه اللي بغيتو تقدروا ديروا على حساب داكشي اللي متوفر. انا كان عندنا متوفر شويه ديال الكالامانزي كنت كنشري شويه كنخبيه. دونك ها هو دابا خدمت فيه في البايط غنبيع على الطريقه هذه بحال هكا. غناخدو هاد الدجاج حتى هما طبعا كيتباع في المحلات الدجاج الكبار ولا في الولاد هما اللي بس كيبيعوا الدجاج. خليهم مع بحال هكا نلوحوهم معاهم ونخلطوهم. انت مارينيتي الدجاج ماريني واحد شويه. البويون ما درتي فيه لا ملح لا بزار؟ لا ما درت فيه حتى شي حاجه، كيبقى نوتخ كيبقى عادي بحال هكا باش حتى من بعد كنزيدو الملح والبزار ديالنا هنا في الطبق ديالنا اللي كنصايبو فيه. هنا الطرق كيختلفوا كل كيفاش كيخدمها. دونك انا كنصايب لكم الطريقه ديالي انا كنخدم فيها بهاد الطريقه بهاد لا ميثود هادي بحال هكا. كل واحد كيفاش كيخدم لابايلا ديالو. هذا باش كاين انا فاصون اسبانيول ديالهم هما هذيك ان اوتر ستيل هما ديالها بشكل واحد اخر. بس ما نوبيش حتى حنا المغاربه كنصايبو بايلا واعر واخا هما ديالهم هو كاين حنا كنصايبو احسن منه. فوالا ما كيتقلبوا مزيان. دونك ها البويون كيما كتشوفوا ها هو طاب. دونك هذا هو باش غادي نخدم هادشي هنا. نقدروا نديروه ديال الحوت، انا ما كانش متوفر عندي الحوت باش نديروه. دونك حنا خدمنا بها ديال الخضر باش يعطي بنه زوينه. بالنسبه لهاد الشرائح ديال الدجاج ديجا كانت عندي مقطعه فوالا بحال هكا تا هو باش يتقطعوا البنه ديالو. حنا باقيين في المرحله ديال كما قلت لك كنخليوه في هادشي مزيان. كاين فوا نحس به شويه طاب غادي نحيد هادشي كله غادي نحيدو وغادي نلوح الروز يتقلى بوحدو هنا في هاد المقله هادي بوحدها. وغادي نزيد عليه فلفله وغنزيد عليه مطيشه معاهم يتقلاو مع الكوكين مزيان. وهذوك لي زيبيس عاد باش غادي نعاود نلوح فوق منهم هادشي كامل يطيب معاهم. الوغ فوالا هو قليناه واحد شويه مزيان كما شفتوا. دابا هنا خلينا لي سيكل اللي بقاو تما وكزنا شويه ديال الزيت وغادي نضيف الروز وغادي نخليه مزيان. ها هو بشويه بشويه فوق تقريبا عين واحد كيلو ديال الروز خصو يتقلى هنا مزيان غيتقلى. من بعد غنزيد عليه الفلفل وغنزيد عليه المطيشه. بحال على هاد الشكل هذا يتقلى حتى غيبان يولي يبان فوز حبه حبه. وغنضيف عليه القامه كامله مع كما قلنا مع سميتو مع هذا الفلفل وجلبانه مع ديجا طيبه. دونك هذه كنزيدوها حتى القاعده باش غادي نزيدوها ما نزيدوهاش من دابا باسكو ديجا طيبه. وهادو الليمون غادي درت لهم واحد نص طلقه حتى الاخر تا هما نعاود نسوطيهم مع شويه ديال البصله ونديكوريوهم من الفوق حيت الا بلحتهم دابا يطيبوا معاهم غادي يتشتوا ما يبقاوش مجموعين لينا. دونك غنخليهم غير الديكوراسيون. مي غنسوطيهم بواحد الطريقه زوينه باش يعطيو البنه ديالهم حتى تكون بنه زوينه. دونك هادشي كيبغي شويه الخاطر. دونك الوصفه اللي كتبغي الخاطر بزاف خصك تعطيوها شويه الخاطر وفيها شويه ديال خصك تبقى تقلي بزاف وداك الشيء. دونك ميمكنش تجي وتلوح كلشي دقه واحده خاصك غير تبدا تعطيها الخاطر شويه. هذا هو السر ديالها خصك تعطيها الخاطر وطيبها من القلب. يعني ما عطيتهاش الخاطر وما طيبتهاش من القلب ما غتصدقش. دونك كما كتشوفوا هما الحبات ديال الرز ولاو كيبانوا بيضين بداو كيدوا شويه اللون. غيولوا لا غادي يدوزو غيوليو ذهبيين من البيض غيدوز غيولي ذهبي على هاد الطريقه. الوغ فوالا كيما كتشوفوا ها هو اللون ديالو ولا غادي لذهبي.
الا كيتحمر هنا مزيان ندخلو عليه واحد شويه ديال الماء ديال البويون باش يطلق بالنا زوينه ديالو. فوالا ها انتما اسمع التيقه. دابا هنا مزيان. الوغ شنو غنديرو دابا؟ ها اللي غادي ندير هو غنزيد الفليفله. تقدروا تقليوها بوحدو اللوحات، تقدروا تزيدوا راه تزيد انا بحال هكا من الديبار اللوحه معها ماشي مشكل. هاد اصلا كلشي غادي يطيب كلشي غادي يهبط. غندير عليه شويه ديال الزعتر ها هو بحال هكا بهاد الطريقه. دابا هنا غنديرو لي زيتي ديالنا كاملين غنلوحوهم مع الراس ها هما كلهم قزبر معدنوس تحميره ثومه محكوكه القامه ديال الطايله كلشي غنلوحو معاهم دقه واحده بهاد الطريقه هادي. فوالا ونميلونجيو كلشي نميلونجيوه. نمشيكم واحده الريحه طالعه يا سلام. وغادي نزيد عليه زعفران شعره حتى واحد شويه كيعطي واحد لوغو فيها خطير بزاف بزاف. فوالا شويه ديال البويون دابا نيش عاوتاني باش ما تلصقش لينا بحال هكا. دونك هنا كتشوفوا بزاف ديال ليغو ولا بزاف ديال المذاقات في طبق واحد كما كتشوفوا. شتو الويل اللي ولا في الروز كتبان لكم حبه حبه. دونك ها هو غادي دابا. فوالا زعفران الشعره ديالنا ها هو على هاد الشكل هذا. واحد شويه ديال الماء هنا من البويه وغنزيدو عليها عاوتاني الطوماط اللي قلنا قبيله اللي حكينا. دونك حتى هي باش كتعطي هذيك التعسيله ديال سميتو ديال الطوماط ديالو كيجي الروز معاقد. فوالا ها هي على هاد الشكل هذا ونميلونجيو مزيان. من بعد غنزيدو لا طوماط كونسونطري ولكن ماشي دابا حتى الاخر باش نجمعو بها. ديجا الريحه يا سلام. كيما قلت كيبقاو بزاف ديال الطرق باش كتخدموها ماشي بالضبط غير الطريقه اللي وريتكم انا. كاين بزاف غتقدروا تدخلوا في يوتيوب راه كاين بزاف ديال الطريقات كيفاش كيتخدم. مي انا جو بريفير كنعجبني نخدمها على هذا الشكل هذا بحال هكا. انا مازال نقدر نقول لكم انا اليوم بدلت الطريقه وما كنخدم طريقه واحده اخرى ولكن اليوم بغيت نجرب طريقه جديده بغيت نجربها معكم. دونك غندخل عليه شويه ديال البويون عاوتاني ومن بعد ملي غادي نعاود نزيد الزانغريديون كاملين غنقصو عليه ونخليه يطيب على خاطر شويه عليه شويه اونكور ديال البويون واحد شويه. فوالا وكما قلت لكم البويون ديالنا ديال المرق ديال الخضر ديما ما يكونش فيه الملحه وما يكونش فيه البزار يكون طبيعي. غير دوك الملسمات اللي دايرين تلقاو النسمه ديالهم بوحدهم. دونك كيما شفتوا هو تقلى هنا مزيان. دونك فوالا غنزيد عليه داكشي اللي كنا طيبنا قبيله كله غادي نزيدو. فوالا على هاد الشكل هذا بحال هكا باش نخليوه يكمل الطياب ديالو. وغادي نمويه غنزيد عليها الماء ونخليها نخليها طيب بشويه نغسلها هكا ونخليها طيب بشويه عليها ونحضيها قطع الا خصها الماء ولا شي حاجه نزيد فيها الماء ديالها. دونك هنا نقدر يبان لكم انه شويه الكالامار غالب على الرز ولكن الرز كيعطي من بعد غادي يعطيو غتعرفوا انه يولي كثر منه. دونك نقدروا نديرو فيها كاع داكشي اللي شهات لكم خاطركم تقدروا ديروها. راه كاينه بايله ديال القنيه كاينه بايله ديال القنيه هكا بالفخوي الماء كاينه بايله ديال اللحم سواء من اللحم اي حاجه عندكم في الدار بغيتو ديروها معاها ديروها معاها مكاينش اشكال. غنمويو بحال هكا الطريقه. هذيك المويه ديالنا اللي قلنا ديال القويله نخدمو بها هي نيت نعاودو نخدمو بها باش ما تطيحش لينا. يطيب مع فرد حنا اصلا خدمنا على هذا الاساس هذا. واش تصفيوها صفيوها باش ديروها بحال هكا من احسن ولا بحال هكا ماشي مشكل.
وكون كان مرق ديال الحوت كان غادي يكون من الافضل، ولكن كما قلت لكم ما كانش متوفر عندي هذا الريوس ديال الحوت داكشي باش نخدمها. دونك داكشي جات لي غير الطريقه هذه بحال هكا، مي تا هو منسي طبيعي وزوين، احسن لينا من كنور. الا كان عندكم كنور ديال الحوت غادي هو كنور ديال الحوت ماشي مشكل. انا ما كنفضل اننا ما نطيبوش به بزاف، ولكن الانسان بعض الخطات كيحتاج انه يخدم شي حاجه بحال هكا دونك يخدم بها. دونك فوالا خليت واحد شويه باش الا احتاجت نعاود نروي به نعاود نروي به. دونك هانتوما كما كتشوفوا بحال هكا واحد شويه باش ما يبقاش ملصق ليا من التحت، وغنقص عليه العافيه وغنخليه يطيب شويه بالماء. فوالا غنقص عليه العافيه. دابا نقصت عليه، زدت عليه السداده ديالو ها هو، ونسيبو يعيش حياته. الوغ فوالا هانتوما كتشوفوا هاهي البايله واجده. دونك انا ما زدتش عليها بزاف ديال البويون، حتى دو فوا الماء اللي زدت فيها صافي ني بلوس ني موان. دابا غادي ندوز لها الفيناليزاسيون ديالها باش نفينيها. شنو غندير هنا؟ هاهي مقيله كتسخن هنا فيها شويه الزيت. دونك غنلوح عليها البايله شويه ديال الثومه. هاد البايله والثومه اللي لحد دابا غادي نقلي بهم هادوك ليمون ديالنا مع داك الكروفيت اللي كاين، كنخليهم باش يجيو بنان زوينين. وهما باش غنديكوهم من الفوق مع شويه ديال السيترون من الفوق. صافي هادشي اللي كاين، لا اقل ولا اكثر. وهاد البايله ديالنا واجده وغناكلوها ان شاء الله بالصحه والسلامه، ونتمنى انكم تجربوها باش تشوفوا النتيجه كيفاش كتخرج، مع كونديسيون تبعوا داكشي كما عطيتكم بالضبط. واحد القضيه واحده اخرى، المطيشه ديال الحك ما احتاجيتش ليها، نقدر نديرها كما كنت نقدر ما نديرهاش. دونك انا ملي بات لي الماركه ديال هذا عاقده وزوينه كلشي واعر صافي ما احتاجيتش ليها. دونك هنا غادي نصوطيو شويه ديال البصله غتسوطا، وغادي نخدمو ليمون غنصوطيو هنايا بحال هذا كتسمى ماغنيت دو مون، عندها واحد السميه اخرى تنتفكر غادي نقولها لكم فاصون ماشي مشكل. فوالا كتسمى مارميت بيشر. مارميت بيشر كيكون فيها ليمون لي بالو تو سكي اللي يكون كاع لي بواسون ا باز دو كوكياج، دونك لي كريستاسي اوترومون دي اللي هما الصدفيات بالعربيه. دونك فوالا كتخلى فيها الليمون بهذا الشكل هذا بحال هكا. دونك انا ديجا كما قلت لكم واحد نص سليقه، ولكن نقدروا نديروهم ديريكتومون بحال هكا ماشي مشكل، انا بغيت نهرس لهم شويه الجهات ديالهم كما كتشوفوا بهذا الشكل. نحطوهم واحد شويه ديال الخل ولا سيترون كيفو اللي احسن. نحط شويه ديال الغزاره مليحه. بهذا الشكل هذا مزيان مليحه، غادي يكونوا ماحين متكتروش فيهم من بزاف. دونك مزيان شويه ديال الخل نقدروا نلوحو نسوقو واحد نص سليقه نغسلوهم مزيان، واحد نص سليقه نهرسو لهم الشيء ونعاودو نخدمو بهم بحال هكا بهاد لاباصون هادي بحال
البطاطا واحد شويه. دابا ديجا خليتهم انا بحال هكا خليتهم مسلوقين كيكرفيت الهيز، خليتهم مسلوقين بحال هكا كيتباعو في كون سيرفاس. دونك انا غادي عاود نسلطيهم واحد شويه هما باش نخدمو دابا نيتي. يوقف من واحد شويه ديال القزبره معدنوس بهذا الشكل هذا. شويه ديال الحامض، دونك كيما قلت لكم هما ديجا مسلوقين، دونك حنا غير يتحمروا شويه ونديرو تقديم بريزونطاسيون فينال ديال لو بلا. لا انا غادي نخليه في هاد المقله، ما غاديش نبدلو من المقله ديالو، غنحطو غير عندي نسيو ديريكتومون في المقله ديالو. الوغ فوالا هانتوما كتشوفوا الشكل النهائي ديالها. دونك على هاد الشكل هذا ديكوريناها. دونك نتمنى انكم تجاوبوا هاد الوصفه وتاكلوها بالصحه والسلامه ان شاء الله. وباش ما كان دعمونا بلي لايك لي كومونتير لي بارطاج، وتبارك الله عليكم. وموعدنا عاوتاني في غوسيت واحده اخرى جديده ان شاء الله الى حين الله.